لن اهاجر، اكيد لن اهاجر. شلون اعوف البلد؟ البلد محتاجني، لكم والله محتاجني ومحتاج الغير والشباب كلها. تعوف بلدك، اكلت من خيراته وشربت من ميه، تعوفه وتروح بهالسهولة؟ لك شلون تروح لهاي الدول الكافر؟ ايه، كافر، كافر ونص. ايه، ما اعوفك يا عراق. لك والله رسالة، بس هذا رد وجهكم. طبعا هاي رسالة من واحد هم مهاجر عايش في العراق. فيديو، والله خلينا نشوف. حبيبي علاوي، مشتاقين، شو اخبارك؟ امورك ان شاء الله زين. لك عمي تعال تعال تعال، هسه انا بالمانيا وعلى الاجواء شلون حلوه. تعال. تعال المانيا، تعال علاوي، الحقني، يلا تعال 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 المانيا، يلا ابكي واكل ماي. بالبحر، بالبحر، جايكم، لا تروحون، جايكم. بحر بيني وبينك لو 100 بحر نجيك سباح.